السلام عليكم. دوكا نبداو نديطايو في شابيتر 1. عندك لا نومونكلاتور فيها زوج فايز، نومونكلاتور كورونت اي نومونكلاتور اوفيسيال. حنا راح نقراو اوفيسيال. لا نومونكلاتور اوفيسيال هذه تمشي على لا ريغل دو باك. كاينه اون ريغل نمشيو عليها، نابورت موليكول يتسمى على حسابها، اللي يكون لا نومونكلاتور تاعو على حسابها، على حساب هاد لا ريغل. مي لا نومونكلاتور كورونت لا كي يكون عندك ان موليكول باغ اكزومبل ان موليكول يخدموا به بزاف كيما قلنا لاسبيرين. عندك لاسبيرين النو كورونت ولا نون ديالو اوفيسيال طويل، ما يستعملوهش الناس كامل. اي واحد تقولوا لاسبيرين يعرفوا شنو هو، مي كي تقولوا لو نون ديالو طويل ماشي نيمبورط واحد راح يعرفه. بون هادو هما. عندك لو نون كورونت، عندك لو نون كورونت يسموه خلاص، يعطولو اسم هكا وخلاص، جوغ سا ديبون العفسه اللي هضروا عليها ولا. مي لو نون لي اوفيسيال، لو نون اوفيسيال يمشي قلنا توجور على لا ريغل دو باك. دوكا نبداو لي فورمول. عندك لي فورمول واش كاين كامل. عندك كيما هذه فورمول بروت، كيما هذه فورمول بروت. واش معناها؟ يعطيك لي موليكول بلوتو لي زاتوم اللي كاينين ويعطيك النومبر ديالها C2H6O. باغ اكزومبل هذا C2H6O. كيما هنايا هذا فورمول بروت. كيما هنا لا هنا بلو ديتاي. عندك CH3 CH2OH. كل وحده كل سي يعطي لها الاش اللي لاصق فيها، CH3 CH2OH. هذا F فورمول سيمي ديفلوبي، حنا هذا اللي راح نخدموا به بزاف. عندك هنايا هذه فورمول ديفلوبي. الو كل اتوم تبان لي ليزون بين دو اتوم هكا، يبانوا كامل لي ليزون. عندك هنا فورمول توبولوجي، هذه ثاني راح نقراو بها، هادو ما نستعملوهمش بزاف. الو لا فورمول توبولوجي جو تكون هكا كيما هنايا. هذه واش معناها؟ عندك هادو لي ليزون، هادو هما لي ليزون، يرسم لك غير لي ليزون، ما يبانوش لي زاتوم اللي فيها. كي يرسم لك هيدا دوك هادي ليزون تاع سي مع سي واحده اخرى، دو كربون، ليزون تاع دو كربون. تسمى هنا راهي سي وهنا كاينه سي. ابري هنا ما كاش، هنا ديريكتومون او اش، هذه ما تتحسبش سي، معناها سي او اش، لا ليزون انتر سي اي او اش هكا. الو سي بيان سور ما حش تكون وحدها، تما فيها H3 كي تكون في لافان H3، هنايا H2. الوغ CH3 CH2OH. هذه هي لا فورمول توبولوجي. كي يكون عندك ان الكيل يعني عفسه زياده باغ اكزومبل في هذا، الوغ تطلع للفوق، نديروه للفوق ولا فيه زوج، وحده من وحده من. هذه هي. عندك سي فيها 4 ليزون، الاش فيها وحده، الاو وحده، الان 3، الاس السوفر زوج، والاكس هو لي زالوجين، هو البي ار سي ال والاف والاي فيه وحده. عندك تاني كي يكون عندك كربون واحد نسموه ميت. كي يكون عندك زوج ايت، 3 بروب، 4 بوت، 5 بنت، 6 هكس، 7 بلوتو هبت، 8 اوكس، 9 نون، 10 ديك، 11 ان ديك، 12 دو ديك هكا. ونكملو 3 ديك 4 ديك انسي دو سويت. يحبسوا في الفان ما كاش بلوس. دوكا نبداو، دوكا نروحو لا ريغل دو لو باك. لا ريغل دو لو باك واش تقول لك premièrement لازم نحوسوا على لا شين برينسيبال اللي هي طويله فيهم كاع، لا شين طويله فيهم كاع تاع لي سي تاع لي كربون تكون طويله فيهم كامل، هذيك هي لا شين برينسيبال. دوزيامون نروحو نشوفوا لي زالكيل ولي فونكسيون اللي كاينين، اذا كانوا كاينين بيان سور، باسكو ماشي توجور تكون كاينه لا فونكسيون، ماشي توجور تكون كاينه لي زالكيل. خلاص
كيما لي زالسان ما فيهمش لي فونكسيون، ما عندهمش فونكسيون، مي يعني لي زوتر فيهم. بون عندك troisièmement نروحو نرقمو لا شين برينسيبال. باش نرقموها عندك 3 كا، قادرة تكون سامبل، قادرة تكون فيها الكيل، قادرة تكون فيها فونكسيون. كيما قادرة تكون فيها الكيل وفونكسيون. كي تكون سامبل نبداو من نيمبورط كوتي نورمال، نرقموها من نيمبورط كوتي 1 2 3 4 ainsi de suite. نرقمو لي كربون اللي كاينين. اذا كان عندك بلا الكيل نبداو من الكوتي تاع الكيل القريب، ليكستريميتي القريب ليه الالكيل هذاك هي اللي نبداو منها. لا فونكسيون كي تكون عندك اون فونكسيون كيف نبداو من الكوتي تاع الفونكسيون. و بيان سور كي يكون عندك اون فونكسيون مع لي زالكيل نبداو توجور يعني لا بريوريتي تروح لا فونكسيون هذه. عندك كاتريامون نروحو نسميو الالكان ديالنا نورمال كيما لقيناه، مي كاينه حاجه لازم يكون باغ اوردر الفابيتيك. دوك نقول لكم عندك باش نسميوه عندك يكون ان بريفيكس، يكون unité structurale fondamentale، وعندك un suffixe. هاد لو سوفيكس نديرو فيه الجروبمون فونكسيونيل، لا فونكسيون ديالنا نديروها هنايا، لو نون ديالها هنا. في البريفيكس لي زالكيل اللي يكون عندك نديروه هنايا. و l'unité structurale fondamentale هي لا شين برينسيبال، شحال لقينا فيها. هذا ان اكزامبل. عندك هادوما، هذا ان الكان باسكو الالكان ما فيه حتى فونكسيون. عندك CH3 CH2 CH3 CH2 CH3. لا شين برينسيبال ماشي اوبليغاتوار تكون هكا، تكون يعني سور لا لين، قادرة تكون دايره، قادرة جو سي با تكون طالعه حابطه بليزيور فوا نورمال، مكاش بروبليم. دوكا هنايا لازم قلنا لا بلو لونغ طويله فيها. كي نحسبوا منا 1 2 3 4 عندي 4 منا 1 2 3 4 5، هذه هي طويله. بان هذه هي لا شين برينسيبال ديالي، وهذا يولي لي انا الكيل. دوكا هنا كي نجي دوكا اني لقيت لا شين برينسيبال، دوزيام اني لقيت لا فونكسيون ديال الكيل ديالي بلوتو. دوكا تروازيام نروحو نرقمو لا شين برينسيبال ديالنا. باش نرقموها نبداو من نلقاو 1 2 3 فيها الالكيل، لو كان نبداو من 1 2 3 نلقاو الالكيل. دونك كيف نخيرو كيما نحبو 1 2 3 4 و 5 هكا. الكاتريام نروحو نسميو الالكان ديالنا مي باغ اوردر الفابيتيك. لوردر الفابيتيك وقت يندر كي يكون عندنا بليزيور الكيل. حنا هنا عندنا الكيل واحد دونك نورمال، ما عندنا حتى بروبليم. فيه هذا فيه 5 دونك هنا 5 هايليك 5 دونك بنتان قلنا الكان ابان يدي عنا الكان بنتان. الالكيل لو نيميرو ديالو راهو 3، راهو في السي نيميرو 3. ابان نقولو 3 هذا سي وحده، واحد هي ميت مي انا هذا الكيل ابان نديرلو ميتيل، نعطيلو هاد لو سوفيكس، هاد لو سوفيكس. عندك ميتيل ابان نقولو هنا بون عندك 3 ميتيل بنتان هايلك. عندك لو بريفيكس هما لي زالكيل نيميرو ديالهم مع الالكيل ديالنا. ابري l'unité structurale fondamentale اللي هي هنايا تتحسب بنت، وان هي لا فونكسيون ديالنا، هي لا سوفيكس ديالنا باسكو الكان
هذه هي. عندك l'exemple numéro 2. l'exemple numéro 2 عندك CH3 CH CH CH2 CH3. هنا كاين CH3 وهنا كاين CH2 CH3. عندك CH3. بون نحوس قلنا premièrement la chaîne principale. عندك 1 2 3 4 5. منا 1 2 3 4 تسمى هذه ما تجيش. 1 2 3 4 ما تجيش ثاني. 1 2 3 4 5 6. هذه هي طويله فيهم، هذه طويله على هكا تدغو. دوكا باش نبدا ايبا عندي هذه هي لا شين برينسيپال. الوغ هذا الكيل وهذا الكيل. انا باش نوميها لازم ندير لها قلنا troisièmement باردون قلنا troisièmement لازم نرقمها. عندك 1 2 3 لقيت واحد. 1 2 3 لقيت ثاني واحد. كيف كيف هنا نخير كيف كيف هذا ولا هذا. ايبا انا نخير منه. عندك 1 2 3 4 5 و 6. عندي هذا سي وحده هذا سي وحده. ايبا لي دو ميتيل، لي دو راهم ميتيل. دوكا واش نكتب؟ عندك هذه 3 وهذه 4. كي يكون عندي كيف كيف نكتب 3,4 دي معناها زوج دي ميتيل دي ميتيل. ومن بعد نكتب لا شين برينسيپال ديالي اللي هي عندنا هنا 6. هاي لك 6 اكس. الوغ 6 تولي لنا اكسان اكزام بلوتو باسكو عندنا الكان. الوغ اكزام ان. هذه هي لا نومونكلاتور ديال هاد لو موليكول. عندك troisième exemple. troisième exemple عندك CH3 CH2 CH CH CH2 CH3. هذه CH3 CH2 CH3 هكا. دوكا باش قلنا premièrement لازم نحوس لا شين برينسيپال الكبيره ديالي. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 لا ميم شوز. 1 2 3 4 5 هذه ما تجينيش، مام هذه تجيني 5. ايبا نيفيتيها. دوكا نخير يا هذه يا هذه، سي لا ميم شوز. انا نخير هذه تدغو. دوكا واش عندي؟ لو كان نجي منا 1 2 3 راح نلقاها في 3 وال4. ولو كان نجي منا 1 2 3 راح نلقاها 3 وال4. لي سالكين نلقاها في 3 وال4 سي لا ميم شوز. ايبا نبدا من ولا نبدا من كيف كيف. مي هي هنا هاد العفسه جو كيف كيف. مي كي يكون عندك هذا كبير، دوك هذا راهو CH2 CH3 وهذا راهو CH3. هنا هذا الكبير هو اللي نسبق فيه. الوغ يجيني 1 2 3 4 5 و 6. هنا في هذه العفسه نورمال، يعني ما حتى الواحد لو كان يبدا منا نورمال ماشي غلط. مي كما نقولوا الاحسن تكون منها هكا. دوكا عندك هذه انا سميناها عندك هذه انا حسبناها من الان حتى للسيس. عندك هذه الكيل وهذا الكيل. هذا فيه سي وحده الوغ ميتيل. هذا فيه سي دو الوغ ايتيل. وانا عندي 6 ايبا اكزام. هنايا باش نبدا باش دوكا نديرو عندي قلنا لوردر الفابيتيك. هنا راح نخدم بلوردر الفابيتيك باسكو عندي دي زالكيل ديفيرون. عندك هذه او وهذه ام. هاد الاو هي اللي تسبق. الوغ انا نروح ل 3 نكتب 3 ايتيل 3 ايتيل 2
او بيان غلط 4 ميثيل اكسان. هذه هي لا نومنكلاتور ديالو.